البنات والعيالات اللي مقيمين في اوروبا، اللي بغات تخدم من دارها، اللي بغات تخدم حدا وليداتها، اللي كنتي كديري السبه بان عندك الوليدات ما تقدريش انك تخدمي، بان راجلك ما خلاكش انك تخدمي، بان الحجاب ما خلاكش تخدمي به، بان ما عندكش اللغه، بان ما عندكش الدبلوم. فاليوم جبت لك الخبر الصحيحه، جبت لك الخدمة من دارك، ما غاديش تحتاجي فيها كاع هادشي. الا كنتي فعلا وبصح باغية انك تخدمي، يعني ما كنتيش كديري غير هاد السبه، فتواصلي معايا ونغدا ان شاء الله تصبحي خدامه في التجارة الالكترونية في الشركة المانيا. الشركة الا ما عطاتكش ما غتحيدش ليك السنتيم، ما كتحيدوش البنات السنتيم، كدوزو ليك ال compte ديالك. ونزيدك من الشهر الاول البنات، سواء خدمتي سواء ما خدمتيش كتخلصي، باش تعرفي بانها شركة حلال، باش تعرفي بان ما ضيعتيش وقتك غير هكاك.